يا خويا والله وتبعت هذا الفيديو اللي قلت لك انا، والله يا خويا تتخرج عارف التجارة شنو هي وخايد فكرة وكيفاش غتبدا. ما يقولش لك مخير، ما غيقولش لك هادشي اللي غادي نقول لك في هذا الفيديو هذا. المهم تبع معايا هذا الفيديو من الاول حتى الاخر، وغادي نشرح لك كيفاش تبدا التجارة ديالك من ال zéro حتى الاخر، وما تسول حتى شي واحد. هذا الفيديو هذا غنوريك كلشي، ما تحير ما والو، غنوريك كلشي، غتمشي بشوية بشوية. المهم دير اشتراك لما كنتيش دير اشتراك في القناة، دير اشتراك، خلي واحد j'aime الفيديو، ويلا نبداو في الشرح ديال الفيديو. اول حاجة كما قلنا غتبدا هي خاصك تحيد الخوف اللي فيك، حيت البيع والشراء راه صعيب. اول حاجة انت راه تقدرش تشد شي حاجة كتحشم، خاصك تحيد هذيك الحشمة ولا خوف ولا ما تقدرش توقف تما في الزنقة تبيع وكذا، راه كاين واحد الهستيريا هذيك كتشدك في الاول. يعني هذيك اول حاجة خاصك تحيدها، هي داك الخوف اللي فيك خاصك تحيدو، من غير التجارة، من غير فلوس، من غير بيع وشري، من غير. اول حاجة كنبداو بها هي هذه، كيفاش تبدا في التجارة ديالك. ولا لقيتي شي واحد اللي كيفاش تخدم معاه تبيع وتشري حتى هي زوينة، ما لقيتيش غتبدا بشي حاجة اللي هي بسيطة. اول حاجة خاصك تدبر على مصايريف، تخدم في شي حرفه ولا الصنعة اللي عندك غادي تخدم فيها، غتدور شوية مصايريف، غتجمع واحد شوية، ولكن غادي تجمع هذاك الشويه اللي غتجمعو ماشي غتجاري فيه كامل، غتجاري منه غير واحد شوية، غير واحد الحاجة بسيطة من هذاك الشيء غتبدا بها، بحال التقاشر، بحال العيبات اللي خفاف ما تهزش لك فلوس، غادي واحد 10,000 ولا 12,000 ديال السلع اللي غتقدر لك، ماشي شي حاجة. فين ما مشيتي غتفكها غتبيعها، مشيتي على الجامع غتبيعها، مشيتي للقهوة غادي تبيعها، يعني فين ما مشيتي غادي غتفك هذيك السلعة ديالك. المهم الغرض ديالنا حنا هو تحيد هذاك الخوف اللي فك ديال التجارة. واش فهمتيني ولا ما تحيد هذاك الخوف اللي فك وغتبدا خدام. اول حاجة قلنا هذاك المصيريف اللي غادي تشد غادي تمشي التجاري فيه، غتاخد فكرة، غتحيد من هذاك الخوف. واخا الشهر الاول السيمانة الاولى انت ال caractère ديالك راك كنتي ذكي، جوج سيمانات سيمانه غادي تشد التجارة ديالك، غتحيد منك داك الخوف. حيت البيع والشراء ماشي غير جي وبيع وشري، غادي تبدا في الاول بالصغير وغادي تتم غادي، ومني غادي تحيد منك الخوف وغتحيد منك سميتو اي حاجة تبيع وتشري فيها. يعني راه ماشي شي حاجة، خاصك كيفاش تبدا. وديك النغزه الاولى هي اللي دوينا عليها دابا، غادي نتجاري غير في شي حاجة قليله باش حتى الا خسرت فيها ماشي مشكل، فهمتيني ولا؟ بحال 10,000 ما تمشيش لك 10,000 كاملة، غتمشي لك منها شي 9000، شي 1000 ريال و 50 درهم ولا شنو، يعني ماشي شي حاجة. يعني الا بغيتي تبدا التجارة ديالك بدا بشي حاجة قليله اللي غادي نحيدو منها الخوف، وغادي نبداو خدامين على راسنا، غنتوكلوا على الله وغادي نتمو غاديين، ودقة دقه راه كيحمل الواد. وبالنسبة دوك الدراري اللي كانوا دواو معايا ودرت لكم فيديو عليه، راه صونا لي واحد السيد من خريبكا وراه تواصل معاهم ودار معاهم مويحيل ودار معاهم وقال شي حاجة بالنص ولا كذا، وراه التجارة راه اسباب. شو دابا دوك الدراري راه صوناو ليا وانا درت عليهم عاوتاني فيديو كدويت عليهم، وراه الدراري قالوا لي راه شفنا المحل وداك الشيء وراه غنبداو نعمرو. هو اللي غيعاد يعمر ليهم، ما عنده محل، هو اصلا كاين في اوروبا وكاين اصلا في خريبكا وعنده داك المحل سادو، قال لهم انا غنعمر لكم كلشي. يعني ها سبب شو داروا الدراري، سبب درنا عليهم فيديو دوينا عليهم، وراه قال لك من غادي نعمرو جي ان شاء الله دير شي وقيت وجي صور عندنا، نصوروا لهم الدراري كيفاش بداو من ال zéro وكيفاش وقفنا معاهم. وهادشي راه تيسير الله، واللي خاصو شي معلومة يصوني لينا نوقفوا معاه نوريوه كيفاش يمشي كيفاش يتقدى. ما كاينش اجراء ديال المشكل، ما كاينش. اللي بغيتي تبدا رحمه الوالدين وسير الله يسهل على كلشي.